عباك شنو هي différence في العقلية ما بين واحد يسكن في الامريكان وواحد يسكن في الجزائر؟ هي باللي السيد هذاك اللي يسكن في الامريكان من صغره مقريين على the American dream، you can become whatever you want، مغروس الداخل عنده باللي هو يقد يولي اي حاجة في الدنيا. وانا في الجزائر صار عندنا ديك العفسة تاع باللي انت راك في الجزائر ما تقدر والو، ما كاش واش دير في الجزائر. ودي عفسه vraiment ما كاش منها، parce que اللي نجح غادي ينجح، parce que اللي نجح يقدر ينجح في اي بلاد في الدنيا، même لو كان تحطو في موزمبيق. Imagine لو كان في الجزائر ينحيو العقلية هذيك تاع انهم يشكيو ولا يدبروا السبايب. هنا يجي ال rôle تاع ال stoicism. Stoicism هي واحد الفلسفة وين انت في مخك you are not allowed باش تشكي، شغل اللي قد directement تحوس على les solutions وتحصلها في روحك انت. كاع صوالح اللي يصراو في حياتك responsabilité تاعك. Imagine لو كان تمشي بهاد العقلية عام في حياتك ولا عامين ولا 3 سنين، هاك اللي كلشي في حياتك يتبدل. Imagine كاش نهار تحبس ما تشكي فيه وتحبس ما تدبر سبايب بلي انا ما نقدرش ننجح على جال facteur X ولا Y. هذاك ال moment وين ال moment اللي تبدي تعيش فيه صح، هذاك هو ال moment اللي تعرف فيه باللي ماهيش في حكاية الجزائر ولا l'Algérie ولا l'Europe ولا الامريكان، في حكاية ال mentalité تاعك. Parce que فوق صح ت réaliser العفسة هذه هي كي تروح صح par exemple البيت تاعك، تروح البلاد في الخارج، okay، نهار اللي تروح لها ت réaliser بلي okay البلاد تبدلت، بصح انت مازالك le même، راك شايف مازالك في ال zéro. نعرف بزاف عباد هكا راحوا l'Europe وكان يقول لك بلي غادي نبدي ندير حاجة، مثلا في le cas تاعي يديروا des vidéos ولا يديروا des vlogs، وكي راحوا لتماك ما داروهاش. علاش؟ Parce que ما بداوهاش هنا في الجزائر. اذا ما تبديش عفسه في البلاصة اللي انت راك ساكن فيها déjà، ما تستناش باللي راح تتبدل كي تروح لبلاصه واحدة اخرى، parce que ما راح تتبدل. This is it، we have to fill the new generation with the idea of you can become whatever you want. The country doesn't matter. The country, of course, this can play a role in your life, but it's not the most important factor. And if no one told you this before, I'm gonna tell you this. You can be whatever the you want. You just gotta believe and work on it. They say بلي you're delusional وراك غير imaginer ولا ما باش واش whatever. هذيك l'imagination هي ال idée تاعك، هي اللي غادي تولد هذاك ال belief، وهذاك ال belief هو اللي غادي يخليك تخدم على العفسة هذيك حتى اللي توصل لها. وين تبقى تشكي غادي تشوف كاع الدنيا كحلة وبيضه. فوق تزيد هذاك ال color grading لحياتك، ومن تبدي تخدم في بلاصة ما تدبر سبايب. It's not about the country buddy، it's about you. هذه هي، زير روحك. اذا ال but تاعك تكيتي البلاد هذه، okay ديرة but، enjoy ال moment اللي راك فيه دوك ودير روحك but باش تخرج في بلاصة ما تشكي. L'épisode هذه تاع The Amazing Digital Circus كانت révolution. Par هنا كي شغل كيفاش في الماريكان Studio Glitch كيفاش قد يستعمل كامل هذوك الظواهر النفسية اللي عندنا حنا ويحطهم في واحد ال animation show. تعبير خير من الكتابة، خير من انك شغل تحطها في une animation وتوري ال emotions تاع ال characters اللي كاينين تماك. شغل ال characters تاع ال Digital Circus محاصرين في السيرك، في واحد ال monde اللي ماهوش تاع الصح، monde digital اللي ما اكزيستيش، ما مش قادرين يخرجوا منه. شغل كيما ال loop، تحس باللي كل adventure هي نهار يتعاود، وكيفاش باللي كاين واللي يحس روحه باللي هو اللي يخدمهم، هو اللي يكونتروليهم. تبين باللي كيفاش من تمد power لبنادم غادي يحس روحه باللي ما كاش حاجة فوقه، شايف شغل غادي يطغى و he will think باللي he is the creator. This is it، like هذه عندنا même like في الدين تاعنا باللي اي انسان هكا يولي عنده pouvoir كبير يولي يحسب روحه باللي ما كانش حاجة فوقه، ما كانش حاجة اللي تطيحه، هو اللي كونترولي كلش. You see، this is it، like the idea باللي كل واحد فيهم صار لها عفايس تروماتيزيوها في حياته الصح ومن بعد صاب روحها في monde كاع جديد. It's so amazing.